السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم هاد الشقة للبيع، جات كتواجد بمدينة الدار البيضاء. الشقة جات كتواجد في اقامه اكدال سيدي مومن، بالضبط حدا الفيلات ديال الحديقة اللي جاو حدا شارع محمد الزفزاف، من كيدوز الترام والطوبيس والطاكسيات. الشقة الموقع ديالها زوين. بديت لكم التصوير من الباب الرئيسي، يعني الباب ديال العمارة، باش تشوفوا يعني الدروج كيفاش دايرين، يعني الدروج نقيين، وحتى فاش كتكون طالع في الدروج يعني الدروج ساهلين في الطلعة. الشقة جات في الطابق الثاني الاخوان. بالنسبة لل immeuble فيه 6 ديال الشقق، 2 ديال الشقق في كل طابق، يعني ما معاكش جيران بزاف. والموقع كما كتعرفوا اكدال راه معروف، موقع زوين. المهم صاحب الشقة ليه ظروف خاصة، هادشي علاش بغى يبيع. المهم الشقة راه باغا تباع بالفراش، اللي بغا بفراشها. المهم اللي بيشريها بفراشها يركز على الفصاله ديال الشقة ويركز حتى على الفراش، واللي بغى يشري الشقة خاوية يركز غير على الفصاله ديال الشقة. المهم شوفوا معايا بالنسبة للفراش ديال الشقة، راه فراش الاخوان من النوع الممتاز، والشقه راه مازال يلاه كتفرشات، يعني الفراش راه مازال جديد. المهم شاهدوا معايا. بالنسبة للشقه راه المساحة ديالها كبيرة، فصالتها زوينة مشمشه، الثمن مناسب الاخوان بزاف، حتى اللي بغاها بفراش راه الثمن مناسب بزاف. غير شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الفصاله ديال الشقة كيفاش دايرة، وتشوفوا الفراش، باش ملي تسمعوا الثمن وتسمعوا المساحة ديال الشقة غادي يجيكم هاد الثمن مناسب. واللي مهتم يتواصل معايا في واتساب باش نديروا الموعد باش تجيو تشوفوا الشقة مباشرة. هذا الصالون الاخوان. المهم راه ما نطولش عليكم فيديو، غنديروا غير واحد الدويره خفيفة، غير شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير. والا كنتي مازال ما دايرش متابعه، دابا بغيتك دير متابعه باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلك الجديد وما تبقى تفلت عليك حتى شي همزه. الشقة راه المساحة ديالها كبيرة، وفي الطابق الثاني فصالتها زوينة، موقع زوين، كلشي قريب ليك، المسجد، محلات تجارية، الحمام، بيم حداك، السوق، كلشي قريب ليك الاخوان. بغيتكم تبارطاجيو ليا هاد الشقة هادي مع العائلات والاصدقاء ديالكم باش هاد الشقة هادي توصل للناس اللي مهتمين. كما قلت لكم الاخوان، الشقة راه جات في الطابق الثاني، المساحة ديالها 88 متر، اللي بغاها خاوية ثمن 64 مليون خاوية، واللي بغاها بالفراش ديالها راك شفتوا الفراش والفصاله ديال الشقة كيفاش دايرة، وديروا عملية حسابيه. اللي بغاها بالفراش ديالها ثمن 70 مليون. المهم جيو شوفوا الشقة مباشرة، وراكم شفتوها في الفيديو كيفاش دايرة. اللي مهتم يجي يشوف الشقة مباشرة ويضرب عملية حسابيه ويلقى هاد الثمن راه ثمن ماشي ديال السوق، ثمن هوته. لاش صاحب الشقة دار ثمن مناسب وباغي يبيع في اقرب وقت ممكن ان شاء الله. وبالنسبة اللي شاري كاش، اللي بيدير كريدي، من الاحسن يعني يتواصل معايا نشوف ليه شي حاجة اخرى من غير هذه. هذه صاحب الشقة راه دار ثمن مناسب حيت واقف على فلوس، علاش نقص في الثمن. المهم وعندي حتى شقه للرهن هنا في اقامه اكدال في نفس الموقع فين كاينه هاد الشقة اللي كنتواجدوا فيها حنا دابا، في immeuble اخر، في الطابق الثالث. ثمن الرهن 12 مليون و1300 درهم شهر. الشقة فيها صالون، 2 الغرف، كوزينه، douche او طواليط، اعزكم الله. اللي بغى الصور ديال هاد الشقة ديال الرهن يتواصل معايا في واتساب باش صيفط ليه الصور ديالها. المهم راه هي فصالتها زوينة، الشقة خالصة كاش، ما فيها لا كريدي لا والو. هذه ديال الشقة ديال الرهن اللي كنهضروا عليها. المهم وعندي اللي بغى في الديور ديال السكن الاقتصادي، عندي شقق للبيع هنا في اناسي حدا الترام. عندي شقه في اريونس حتى هي بتباع بالفراش ديالها، واللي بغاها خاوية ماشي مشكل يبيع عليه خاوية. في اريونس دارنا اللي حدا اناسي في الطابق الثاني، الشقة مصلوحه مزيان، معوده كلها في الاصلاح، حتى من الجليج ديال الارض حتى هو عاودو ديال الرخام. اللي بغى الفيديو ديال هاد الشقة اللي في اليونس في الطابق الثاني اللي الثمن ديالها 37 يتواصل معايا في واتساب نصيفط ليه الفيديو ديال. وعندي لكم حتى الشقة للكراء في اقامه الحديقة حدا شارع محمد زفزاف في الطابق الثاني، ثمن الكراء ديالها 2500 درهم شهر، شهر كرا شهرين تسبيق. الشقة فيها صالون، 2 الغرف، كوزينه، دوش او طواليط، اعزكم الله. المهم وبالنسبة للناس اللي باغيين شقه بثمن يعني رخيص شوية تكون حدا الترام، عندي شقه في اقامه باب اناسي في الطابق الثالث 1900 درهم شهر كرا شهرين تسبيق، وال garantie الماء والضو 500 درهم. المهم الاخوان بارطاجيو هاد الشقق هادو مع العائلات والاصدقاء ديالكم باش هاد الشقق هادو يوصلوا للناس اللي مهتمين. وعندي حتى شقه للبيع كاينه في سيدي مومن في اقامه الكرم في الطابق الثاني، الثمن ديالها مناسب 33 مليون. اللي بغى الفيديو ديال هاد الشقة اللي في اقامه كرم حدا الشركة ديال كوكا يتواصل معايا في واتساب باش صيفط ليه الفيديو ديالها. اللي بغى شي حاجة للبيع حدا الطرام عاوتاني عندي في اقامه باب اناسي، شقه في الطابق الثالث، فيها صالون، جوج غرف، كوزينه، douche او تواليت اعزكم الله. الثمن ديالها مناسب 30 مليون. موقع ديالها زوين، الشقة عندها جوج ديال الواجهات، مشمشه، فصالتها زوينة. المهم اللي مهتم الاخوان بشي شقه من هاد الشقق يتواصل معايا في واتساب باش نديروا الموعد باش تجيو تشوفوا الشقق مباشرة. وعندي حتى شقق للبيع في اقامه الحديقة حدا شارع محمد زفزاف. الثمن ابتداء من 56 مليون، والمساحات كاين 63 65 67 متر، فيهم الدعم ديال 7 مليون. كاين المصعد في ال meuble.